بسم الله الرحمن الرحيم وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه
فلا صدق ولا كذب وتولى ثم فلا صدق ولا صلى فلا صدق ولا صلى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة ثم كان علقة فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى فجعل منه الزوجين الذكر
فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يحييك ربك فترضى والضحى والليل إذا ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر ووجدك مساء
صدق الله العظيم। इस तरह की मज़ीद बेहतरीन वीडियोज़ देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आइंदा हमारी वीडियोज़ अब तक पहुंचती रहे।